فاش دوزت permis ديال ال car قلت صافي قطعت الواد ونشفوا رجليا، غدا غادي نخدم في الطوبيس. انا الحلم ديالي كان هو نولي شيفور ديال الطوبيس، الحمد لله حققت الحلم ديالي. السلام عليكم، كي دايرين؟ بخير؟ اش اخباركم؟ المهم هذا اول فيديو ليا في يوتيوب، غنحاول ما نقطعش الفيديو بزاف. المهم انا بغيت نهضر على راسي في هذا الفيديو هذا، نعرف براسي ونقول لكم كيفاش حتى وليت شيفور ديال الطوبيس، كيفاش حتى وليت في هذه الخدمة هذه. والصراحة الخدمة هذه راه عجباني بزاف، كنت كنحلم بها، كان حلم ديالي نولي شيفور ديال الطوبيس. المهم انا عشت في حومه شعبية، عشت في حي عادي، كنا عايشين بحال قلتي بيت وكوزينه، وحنا كنا ثلاثة الدراري، كان داكشي مضيق وكنا باقيين صغار. حنا بقينا تنكبروا وتنعرفوا الحياة وتنعرفوا فين عايشين وفين كابرين وبزاف ديال الحوايج اكتشفناهم من بعد. المهم انا بقيت كنتقاتل من صغري، وانا تنتقاتل مع الحياة، ما خليت بعت الميكا، ما خليت بعت الملحة، ما خليت الزيت القفاد الخضرة، ما خليت ما درت باش نجيب هذاك الصريف اللي غادي ندوز به داك النهار داك الفلوس. صافي دوزنا واحد شوية شوية كبرنا، ما بقاش بان ليا في المدرسة، وليت كنهرب بزاف من المدرسة. خرجت من بيت السادس، انا باش نقول لكم الصراحة خرجت من بيت السادس. واخا خرجت من بيت السادس مشيت لواحد الجمعية وقريت فيها، وديك الجمعية كانوا تيجيبوا الدراري، تيديروا لهم التربية غير نظامية، وانا قريت عندهم. وفاش قريت عندهم عاونوني بزاف، علموني نقرا، علموني نكتب، علموني بزاف، علموني بزاف د الحوايج. ما تبليتش، ما مشيتش لشي بليه، واخا كان الفقر وهربت من المدرسة وكذا هادي، ما تبليتش ما حتى شي حاجة. المهم الحمد لله هي هذيك. كبرت واحد شوية مشيت باش نقرا في الاعدادي. باش مشيت باش نقرا في الاعدادي اش قالوا لي؟ قالوا لي ما يمكنلكش تقرا حيت نتايا عندك 18 عام. ديك الساعة كانت عندي 18 عام. صراحة بقى فيا الحال، ما عجبنيش الحال بزاف، ولكن تقاتلت. شنو درت؟ شديت هذاك الشهادة المدرسية اللي خديت ديال السادس ومشيت دفعت للتكوين وخديت الدبلوم ديال الالومنيوم. اكتسبت بعدا واحد الصنعة في يدي ديال الالومنيوم، كملت عادي بخير. داز الوقت بقيت تنقلب على خدمة من هنا من هنا من هنا، ما لقيتش داكشي اللي بغيت نخدم فيه، ما لقيتوش. تمشي عند شي واحد باش نخدم عنده مثلا الالومنيوم تيحرت عليا، شطب دير فعل طرك هادي، وما تيعلمني والو، ما كيعلمك حتى شي حاجة. خاصو يحرت عليك مزيان يلا يعلمك شي جوج حوايج ولا ثلاثة. داز واحد المدة بقيت تنقلب على شي خدمة، دا خصني ضروري نقلب على خدمة، خصني نخدم حيت والديا ما في حالهمش، الله يسمح لنا من الوالدين وصافي. والله الا انا بعدا تكرفصوا معايا بزاف، وخوتي الاخرين حتى هما تكرفصوا معاهم بزاف، ولكن واخا هكا كنت داير ديما في راسي واحد الحلم. شنو هو هذا الحلم؟ هو نولي شيفور ديال الطوبيس. حيت فاش كنت صغير كنت كنشوف الوالد خدام في الطوبيس، وفاش كنت كنشوفو كان تيجي وكذا وسايق داك الطوبيس وكذا، ومن صغري تولد عندي داك الحلم اني نولي شيفور ديال الطوبيس. هي هذيك، بقيت هكا بقيت هكا وانا نمشي للكوزينه. مشيت للكوزينه وليت خدام cuisinier، خدمت عادي، خدمت في الكوزينة كنشطب ليهم شوية، دزت كان تنقاد mise en place شوية، دزت كنطيب، كل مرة وشنو كندير. صافي حتى تعلمت معاهم شي عامين وانا معاهم في الكوزينة. واحد النهار خدمت مع واحد خيتي، ضربت معاه الشهر الاول، عرفتي من الناس وانا خدام معاه، خدام معاه من 9 الصباح حتى ل 9 ديال الليل. تخيل معايا باش تعطيني 50 درهم، 50 درهم من 9 الصباح حتى ل 9 ديال الليل باش تعطيني 50 درهم. وهذا الشيء كيولد فيك انك تجمع راسك وتقاتل مع الوقت حتى توصل للهدف ديالك. هاد الحوايج الخايبين اللي كيطراو لك في حياتك كلهم خصك تقيدهم، خصك تقيدهم بالحرف، حيت كلهم هما اللي غيخرجوا داك الانسان اللي فيك المزيان، داك الانسان اللي كيتقاتل مع الوقت، اللي باغي يخدم هنا وباغي يخدم هنا وباغي يوصل للهدف ديالو. حيت الا ما دزتيش من هاد الحوايج ما عمرك ما توصل للهدف ديالك. خاصك ضروري ضروري تعذب في الخدامي، تعذب هنايا تعذب هنايا، تقاتل باش تقول واحد النهار غادي نخدم في ديك الخدمة اللي كنحلم وغادي ندير مستقبلي ان شاء الله. انا كان الحلم ديالي نولي شيفور ديال الطوموبيل. وداز الوقت خدمت في الكوزينة، جمعت شوية د الفلوس، دوزت ال permis ديال الطوموبيل. فاش دوزت ال permis ديال الطوموبيل قلت الله صافي انا غدا غنخدم، صافي غدا غادي نخدم، غنولي شيفور ديال الطوموبيل. من غدا ما وليت لا شيفور ديال الطوموبيل لا حتى شي حاجة. اللي كتمشي عنده تيقول لك permis باقي جديد، خاصك على الاقل عامين، وتسنى انت عامين. وبقيت تنتسنى عامين، وفي داك العامين بقيت كنخدم هنا، نخدم هنا، نخدم هنا، نخدم هنا. صافي واحد شوية جمعت شوية الفلوس عاوتاني، دوزت ال permis ديال ال car. فاش دوزت ال permis ديال ال car قلت صافي قطعت الواد ونشفوا رجليا، غدا غادي نخدم في الطوبيس. فاش مشيت قالوا لي خصك على الاقل عام، ال permis اللي خديتي قدام عندك عام، ومرة مرة تلقى يديك باش ملي تمشي دوز l'essai على الاقل يلقاوك كتعرف تسوق. صافي هي هذيك، داز عام. فهذاك العام اللي داز خدمت مع واحد الجمعيه، اين جمعيه؟ هذيك اللي قلت لكم في الاول قريت عندهم تربيه غير نظاميه. هذوك اللي قريت عندهم التربية غير نظامية هما اللي خدمت عندهم. جيت عندهم قلت لهم راه دوزت permis، وشافوني وفرحوا بزاف حيت لقاوني ما تبليتش، ما درت والو، لقاوني مقاتل على راسي، واخا ما كملتش القراية لقاوني بخير وخدموني عندهم. سقت عندهم ال minibus. فاش سقت عندهم ال minibus، هذاك ال minibus اللي سقت عندهم هو اللي نفعني اني نخدم في الطوبيس. علاش؟ فاش خدمت عندهم في ال minibus تعلمت اني نسوق الحديد الكبير وطلقت يدي مزيان. صافي، ومرة مرة كنت كنمشي مع الوالد. ديك الساعة الوالد ما بقاش في الطوبيس، ولا خدام في الرموك، كنمشي معاه. وفاش كيكون غادي في الطريق ولا شي حاجه، مسكين كاين كيغامر براسو، كيعطيني نسوق الرموك، كيعطيني نسوقو لواحد المسافة ديال 10 كيلومتر بحال هكاك، فهمتي؟ يعطيني نسوقو واحد 10 كيلومتر بحال هكاك غير باش نطلق يدي وباش ما نبقاش مخلوع من الحديد. صافي داز الوقت واحد شويه، مشيت للطوبيس، عيطوا لي. فاش عيطوا لي قالوا لي تخدم معانا قالت فلان فلانيه كذا كذا كذا. قالوا لي راه غادي تصبر واحد الشهرين عاد غادي نعاودو نعيطوا لك، تندوزو groupe groupe. هذاك الشهرين انا ما قدرتش نصبر حيت déjà كنت خدام في ديك الخدمة minibus وجلست منها وغنزيد نجلس شهرين، ما قدرتش. مشيت عاوتاني تنقلب على خدمه، لقيت خدمة ديال مع صحاب الدواء، كيفرقوا الدواء بموتور. خدمت معاهم، هي هذيك، خدمت معاهم، بقيت غادي بموتور، غادي غادي غادي، تنفرق الدواء هنا ونفرق الدواء هنا. كملت الشهر، غير كملت داك شحال، شهرين، كملت داك الشهرين. الشهر الاخراني غير تخلصت فيه عيطوا لي الطوبيس. شو سبحان الله العظيم، يعني رزقك الا كان مكتاب ليك، رزقك الا مكتاب ليك راه غادي تاخذو، غادي تاخذ، راه واخا طير تنزل، تخدم ما تخدمش. المهم قال لك ربي يدير السبب والكمال على الله. يعني انت خصك دير السبب والكمال على الله، يعني خصك تحرك، دير اي حاجه، اي حاجه، وربي غيرزقك. تنوض الصباح، صلي، دعي الله، وخرج قلب على راسك وغادي توصل داكشي اللي بغيتي. انا الحلم ديالي كان هو نولي شيفور ديال الطوبيس، الحمد لله حققت الحلم ديالي. وهادشي اللي كاين، وكنتمنى تكون عجبتكم القصة ديالي وما نكونش طولت عليكم بزاف. راه هاد الفيديو ما نحاولش نقطع منه بزاف، نخليه spontané عفوي، ما غاديش نقطع منه. وش نقول لكم، تهلاو في راسكم. الناس ديال الانستغرام راه يقدروا يشوفوا هذا الفيديو هذا حيت انا مشهور في انستغرام ماشي في يوتيوب. هذا الفيديو درته في يوتيوب ولكن انا حطه في انستغرام باش يشوفوه الناس. وتحياتي للناس ديال الانستغرام وتحياتي للناس ديال التيك توك حتى هما كيتفرجوا فيا. هادشي اللي كاين، وشكرا بزاف للدعم ديالكم ليا والوقوف ديالكم معايا باش وصلت لهذا الشيء هذا. هلا.